السلام عليكم الاخوان. في هذا الفيديو غتعرفوا معايا على الطريقة اللي كنخدم بها مع الخرطام او الشوفان. كما كتشوفوا الاخوان، هذا التراكتور تيحش فيه ان شاء الله. من غادي يتحش ان شاء الله كامل، غادي نخليه يبس، يعني يكرم، دوز عليه واحد السيمانة ولا اكثر ديال الشمس باش يكرم مزيان ويبقى بالحب ديالو. ما تعزلش الخرطام على التبن، يعني الحب ديريه بوحدو والتبن بوحدو. ملي كدير هاد الخدمة هادي راه ما كتبقى عنده حتى فايده، يعني التبن كيولي ما كيفيدش بزاف البهيمة. اما ملي كتخلي ليها الحب ديالها كيولي كيسمن مزيان، كيعطي الجودة ديال اللحم. راه الشوفان راه معروفة الاخوان، راه احسن ما تعلف هو الشوفان، ولكن حنا الاكثرية معروفة كنقولوا ليه الخرطام. المهم هاد الطريقة راه مزيانه، غادي تخليه يبس ومن بعد ان شاء الله غادي نبريصيه، نجمعو، ندير ليه البريصه ونخليه حتى لشهر واحد. قد ما قدام قد ما مزيان. ملي كيقدام بحال الشعير حتى هو كيحيل كيولي مزيان، كتولي شي حاجة حيله، كتولي فيه الجودة مزيانه، كيعطي الجودة. ان شاء الله في شهر واحد عاد نخليه، عاد نبدا نعلفو. ومنين نبدا نعلفو احسن حاجة تقدر ديرها ليه ما تعطيش بحال هكاك، واخا تبريسيه غادي دي طحنيه، يعني طحن، وملي غادي طحن ان شاء الله غتولي بحال غتعلف مع النخاله. تقدر دير النخاله، تقدر تستغنى عليها ودير معاه شمنظر ودير مع داك الفول وتعلف البهيمات ديالو. كما كتشوفوا الاخوان راه دابا بريسيتو وباليتو مزيان. دابا راه البال تا هو جا تبارك الله، اللهم بارك مزيان. الباله تبارك الله راه فيها حتى المتر وعشرين، بال مخير اللهم بارك. والحشان تا هو جا مزيان، تا الطريقة ديال الحشان جات مزيانه. ما كما كتشوفوا الاخوان راه ما خلاش الحصيده، يعني الحصيده ما خلاش عالية بزاف، ما بقات فيها غير شي بركة. هاد حيت كنت زارع الفصه، داكشي علاش بقات ديك الخضوريه. هذيك الفصه كنت زارعها العام اللي فات وما حيدتها ودرت بلاصة الخرطام، سال الاجل ديالها. فالاخوان الطريقة راه مزيانه. هاد البال ان شاء الله غادي نجمعو ونخليه كي قلت لكم حتى لشهر واحد، وغادي نطحنو ومن بعد ان شاء الله غادي نعلف فيه. فراه مزيانه هاد الطريقة الاخوان، مزيانه فعاله مخيرة. بزاف ديال الاخوان كيقول لك لا غادي نعزل التبن على الحب، يعني الحب نديرو بوحدو والتبن بوحدو. الا عزلتي التبن على هذاك التبن، اول حاجة ما كتبقاش عندو الفائدة، ما كتعطيش، ما كتبقاش عندو الفائدة مزيانه. اما ملي كتخليه بحال هكا بالتبن ديالو بهذاك كتبقى كيفيد البهيمة، كيعطيها الصحة، كتولي الصحة ديال البهيمة مخيرة. راه الشوفه راه معروفة الاخوان، راه لا بالنسبة للبهيم ولا بالنسبة للانسان. راه الانسان حتى هو لا اللي كيتريني ولا اللي ما كيترينيش راه تياكل الشوفه، راه تتبدل الصحة ديالو، فهمتوني ولا لا؟ يعني الشوفه تقدر ديريه مع الحليب، حتى انت تقدر ديريه مع معروف الشوفان. وكما كتشوفوا الاخوان دابا راه سرحنا جات هنايا ان شاء الله. هاد السرحه راه مزيانه الاخوان، فيها واحد الراحة نفسية كترتاح، ولكم في الانعام عبره، يعني كتشوفوا وكتمعن فيها. راه شي مرات كنكون انا سارحهم وتما سارحيني، يعني عايقين بيا الا غفلت عليهم ولا شي حاجة يهربوا. بزاف ديال الاخوان غالطين كيقول لك لا الغلامه ما ساهله في السرحه ديالها تخليها وتمشي. لا خليتيها ومشيتي ما تسرحش مزيان. اما لا بقيتي واقف معاها وعاطيها وقت، حتى هي كتحضر راسها وكتاكل، يعني كترعى مزيان. ان شاء الله غادي نراو الغنيمات ان شاء الله، وغادي من بعد نحرتو ونديرو وضريات ان شاء الله. تحياتي لكم جميعا، السلام عليكم.